شوف هذه من دقلة وين؟ تونسية، تونسية أكيد. يبيعوا، عاملين نصبة، يبيعوا في باش العيد واللعاب. هذايا جامع، مسجد هنايا. زلابية تونسية، خلص الحلو بتاعنا تونسي. هذيك بتاع كلبتون قناتنا بتاع تونس. هاي قضيتنا وهذايا الحلو. فل الواحد مش مستانس بالبصل. الثانية بتاعنا تشهي، نحللكم تشوفوها. لا صحاها، لا صحاها الوحدة بتاع اللازانيا. عسلامة الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس. فيديو اليوم باش نشوفوا فيه اجواء رمضان هنايا في ايطاليا. نقولوا رمضان نقولوا لما، donc نشوفوا لما صغير عملتها انا واصحابي يقراو معايا هنايا، وين عملنا الجو شقينا فطرنا مع بعضنا وطيبنا. ما تنسيوش follow وك like و commentaire مزيان كيفكم، ويلا خليكم مع الفيديو، تشاو. اول حاجة جينا للجزائر هذايا المغرب اللي هو في وسط البلاد، اللي كما تشوفوا يبيع كل شيء من هريسه، كسكسي، تفاحات، اللحم، كل شيء كما تشوفوا في الفيديو. وين خذينا من عنده شرينا قضيتنا وشرينا اللحم المفروم وانطلقنا باش نكملوا بقية القضية. وخذينا توا بدينا نقضيو، قاعدين في طيب وشقة الفتح. خذينا اللحم مفروم للازانيا. هذايا حلو هو في ايطاليا. هذيك فوق بيتزا فوكاشا، هذيك وحدة مغربية. هذيك زلابية تونسية، خلص الحلو بتاعنا تونسي وفما مغربي. تاع بمناسبة رمضان هذايا سمي ربي نسيت. هذيك ريت، هذيك بتاع كلبتون قناتنا بتاع تونس هذيك، وانا نحن عشان مكملين ماشيين نشري بقية القضية. منا اوضح حتى يبيعوا، عاملين نصبة، يبيعوا في باش العيد واللعاب. هذايا جامع، مسجد هنايا. هنايا العباد كانت تصلي في العصر خارجين. هذايا عازف. الفن في كل مكان، داخل من غادي ولا فما برشا اخرين. تو ماشيين نقضيو من غاديك. تو دخلنا السوبر ماركت باش نشريو بقية القضية. خذينا طماطم من هنا باش ناخذ فقوس. انا خذينا هاي قضيتنا وهذه الحلو. شوف هذه دقلة تونسية، تونسية أكيد. والله كالعادة ديما منور. هايك تزيد تثبت اللي هي تونسية وين. هايك من تونسيا. قداش قداش؟ مش محطوط السوق. وكملنا الشغل. الشهر في سكاننا نحن. يلا هذه اللازانيا متاعنا تو حضرنا الوحدة باش نعملو اللازانيا. طبعا نوريكم هذه الخضرة متاعنا باش نقصوها لنا ونحضر اللازانيا. هذا أي أسبوع بعد جمعة. مش أسبوع بسيطة. هذا كل من البصل، هذا كل من البصل، واحد ولا يبكي. ممكن طيبنا اللحم مفروم وتو زدناه طماطم. دوك قاعدين نطيب ونتعلم، قدمنا الفور. هاي الصلصة نتاعنا تغلي، وهذيك باش نقدم باش نميل. بدينا قاعدين نحضرو في اللازانيا طبقات طبقات. أصيلو جينا نحطو فيها نلقاو تجي كان طبقة بركة. أخي كان solution شعملنا، زدنا طماطم برك هكا، طبقة اللحم مفروم الكل، طبقة هذيا، طبقة الأخرى هكا باش هذا مازال قاعدة فيها. وكان تعلموا قاعدين المكونات. هذه الكوشة الثانية هايكا، زدت الكوشة الأخرانية اللي هي هذه تو باش نحطوها. يا حطينا الطبقة الأخرى توا. تاع البشاميل كملت على راحتها. وكتب شوية بنزيدو الجبن. وين الجبن؟ صايبه من غاديك. ها هو الجبن موتزاريلا نتاع بيتزا، نزيدو في الاخر هذاك. نعملو رجعو الفوق توا. يلا ياك هاوريت الغربة تعلمك تطيب تغسل تنظف تعمل والكل حاسين عايش وحدك. فما حاجات مهمة normalement à la base تعملهم وحدك. هاكا قاعدة تطيب اللازانيا متاعنا تشحي. نحللكم تشوفوها شو الحقيقة هو قريب باش يضرب. هاي تو اللازانيا. يعني الجزائر مثلا تحت كلها صح، مصر كلها صح. احنا 70% يعني كلها ما يصح بعض. اوكي تناقش ولاية واحدة في مصر. هاي اللازانيا بتاعنا، وذيك مكحولية وذيك سلطة. اللازانيا عجبتك؟ هاي صح شي لا صحاها، لا صحاها الوحدة بتاع اللازانيا. بس مش طايب، مش طايب. هاي نصفوها وقال لك هاو تو باش يجبدوا المغارب ويكملوا يقرقش. مش بنينة، مش بنينة. هذايا dessert توا. ثلاثة ودنيا وجيه وعصير، عصير هوج. هذايا منين الحلو؟ هذايا التونسي. هاي.